السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم في اقتراح جديد. كيف كتشوفوا اليوم الاقتراح هو حوته معمره في الفران رافقتها بمجموعه ديال الخضر. انا هنا اختاريت الخضره ورافقتها كذلك بالروز على طريقه البايله. في هذا الفيديو غادي تلقاو جميع التفاصيل ديال هذا الطبق، فبقوا معايا.
بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاج، هنا عندي جوج ديال حبات ديال الفلفل الاحمر، جوج ديال الفلفله خضراء، وجوج صفرين اللي سبق لي وشويت. عندي تقريبا واحد 100 غرام ديال لي شامبينيون كحلين، جوج ديال الحبات ديال الكالامار. عندي كذلك البيض ديال الحوته اللي غادي نستعمل، كيف سبق لي وذكرت فيها واحد 3 كيلو ونص، وشويه ديال الكروفيت. هنا غادي نحتاج كذلك واحد القبطه ديال المعدنوس، شويه د البروكولي، لوبيا خضراء، شويه د الاعشاب منسمه، ثومه، وبطبيعه الحال الحار كيبقى على حسب الذوق. وغادي نحتاج كذلك العطريه اللي غادي نذكرها لكم من بعد. اول حاجه غادي نبدا بها، غادي نزول السلسول الحوته. غادي نبدا بدوك الاشواك الصغيره. ملي غادي نساليهم غادي ناخذ السكين اللي غادي نبقى تابعه به السلسول من الراس حتى للديل ديال الحوته من جهتين بجوج، ونتلاقاو من بعد. هذا هو الشكل ديال الحوته من بعد ما زولت ليها السلسول. غادي نخلي ديما شويه ديال السلسول لاصق في الراس وشويه من جهه الديل باش كيحافظ لي على الشكل ديال الحوته. وغادي ندوزو مباشره من بعد باش نوجدوا المقادير اللي غادي نعمر بها. اول حاجه غادي ناخذ لي شامبينيون الكحلين، غادي نفزقهم بشويه شويه د الماء يرطبوا على ما وجدت باقي المقادير. من بعد غادي ناخذ راس كبير ديال الثومه اللي غادي نقشرو. غادي نوجد من المره الاولى المقادير اللي غنحتاج في جميع المراحل. انا هنا بالنسبه للحوته اللي غادي ندير مع البايلا غادي نحتاج ليها راس كبير ديال الثومه.
غادي نحتاج كذلك واحد القبطه ونص ديال المعدنوس. ما غاديش نحتاج في هذه الوصفه القزبر. كيف كتعرفوا المعدنوس كيتواتى بزاف مع العود، داكشي باش غادي نستعمل غير المعدنوس طري. بالنسبه للقزبر انا كنفضل بالنسبه للحوت نستعملو يابس. غادي كيف سبق لي وذكرت غادي نوجد الكميه الكافيه لجميع المراحل من اول مره باش نقتصد الوقت. غادي ندوز دابا باش نقطع الفلفله. غنقطعها المربعات صغيره. تاع الفلفله غادي نحتاجها في جوج ديال المراحل. غادي نحتاج نصف الكميه غادي نديرو في الحوته من الداخل، والنصف الاخر غادي نحتفظ به باش ندير به البايله. غادي نقطع كذلك الكالامار والبيض ديال الحوت مع الكروفيت القطع صغيره. كيف سبق لي وذكرت دائما انا كنوجد كل شيء في مره واحده باش تسهل عليا العمليه من بعد.
من بعد ما قطعت الفلفله الثومه والربيع مع الكروفيت الكالامار والبيض ديال الحوت، غادي ندوز نوجد شرموله اللي غادي نعمر بها. غادي ناخذ نصف الكميه ديال الفلفله حمراء صفراء خضراء مع فص ديال الثومه، درت فيهم شويه الزيت ودرتهم في المقله يتشحروا. غادي نضيف عليهم واحد المعلقه ديال السكينجبير تقريبا، معلقه ديال فلفله حمراء، شويه ديال الكمون، عندي تقريبا مقياس معلقه صغيره من كل حاجه. غادي ندير الخرقوم عرق اولا الخرقوم البلدي. غادي نضيف كذلك الملحه على حسب الذوق. غادي نضيف واحد شويه ديال القزبر يابس. كيف سبق لي وذكرت انا في الحوت ما كنستعملش القزبر طري، كنستعمل غير المعدنوس. كنضيف واحد القبيصه ديال القزبر يابس. غادي نزيد كذلك شويه ديال راس الحانوت، وكيبقى اختياري. انا كنفضلو كيتواتى بزاف مع الحوت، ولكن غير قبيصه ماشي بزاف باش نبقاو محافظين على النسمه ديال الحوت. غادي ندير الهريسه اولا السودانيه. الحار بطبيعه الحال كيبقى على حسب الذوق. عندي كذلك البزار، غادي نضيف واحد شويه ديال البصله بودر، ماشي بزاف غير شي شويه، قياس تقريبا واحد نص معلقه. وغادي نضيف شي شويه ديال الثومه غبره، وكتبقى اختياريه. غادي نشحر العناصر مزيان في فوق المقله. انا كنفضل العماره اللي نعمر بها الحوت نشحرها شي شويه، فهي كتعطي واحد المذاق لذيذ بزاف، حسن ما الا عمرناها مباشره في الحوته كتجينا بحال مفوره. غادي نضيف البيض، غادي نضيفه كامل. بالنسبه للكالامار والكروفيت غادي ناخذ غير نصف الكميه ونحتفظ بالنصف الاخر باش نديرو مع الرز. وغادي نبقى مستمره في التحريك وانا كنشحر هاد العناصر حتى كيطيبوا ليا لي كروفيت والكالامار اللي ضفت. من بعد ما تشحروا لي العناصر كامله غادي نضيف عليهم نصف الكميه ديال لي شامبينيون، ونخلي النصف الاخر غادي نستعملوه مع الرز. بالنسبه لي شامبينيون تقدروا تقطعوهم، انا كنكتفي بهم بحال هكذا على الشكل ديالهم الطبيعي. غادي نحرك تقريبا واحد 2 دقائق من بعد ما نضيفهم، ونخليو الكل يبرد شي شويه وندوزو باش نشرملو الحوته. بالنسبه للشرموله غادي نحتاج حامضه، غادي نعصرها. وبالنسبه للقشور ديال الحامض ما غاديش نرميه، غادي نحتفظ به باش نحطو فراش للحوته.
بالنسبه للاعشاب المنسمه غادي ناخذ شويه ازير، شويه ديال الحبق باش نسم الحوسه. فكيبقاو حتى هما اختياريين، الا درناهم يكونوا من الاحسن، فهما كيزيدوا ينسموا الحوت مزيان. غادي نقطعهم شي شويه، وغادي نضيفهم من بعد على قياس ديال تقريبا نص كاس ديال الزيت البلديه اللي غادي نحتاجوها في الشرموله ديال الحوت. غادي نضيف على الزيت البلديه والاعشاب المنسمه نصف الكميه ديال الثومه اللي سبق ليا ونقيت. كيف كتعرفوا جميع الثومه كتواتى بزاف مع الحوت، من طبيعه الحال ما غاديش نديروا كميات كبيره ديال الثومه باش الحوت ما يفقدش لينا المذاق الاصلي ديالو. كنديروا قياس بحال دابا تقريبا بالنسبه لهاد الحوسه خديت نص ديال راس ديال الثومه اللي تقريبا فيه واحد 5 ديال الحبات. غادي نضيف نصف الكميه ديال المعدنوس اللي سبق لي وقطعت. بالنسبه للعطريه غادي ندير الملحه اللي كتبقى على حساب الذوق. غادي نديروا الفلفله حمراء، عندي تقريبا قياس واحد المعلقه صغيره ونص. غادي نضيف من بعد شي شويه ديال السكينجبير، قياس نص معلقه، ما كنكثروش بزاف السكينجبير في الحوت. وما نساوش راه سبق لينا واستعملناه في شرموله ولا في العماره. غادي نحتاج كذلك سودانيه على حسب الذوق مع شويه ديال البزار. غادي نضيف الكمون. الكمون غادي نديرو تقريبا واحد المعلقه صغيره، الكمون كيتواتى بزاف مع الحوت. غادي نضيف واحد المعلقه صغيره ديال الخرقوم البلدي مع واحد شويه ديال القزبر يابس، وغادي نضيف شويه ديال البصله غبره. غادي نجمع الكل بعصير حامضه اللي سبق ليا وعصرت، وغادي نخلط العناصر مزيان. واحد الاضافه انا كيعجبني الحار، غادي نضيف على شرموله شويه ديال الفلفله حاره طريه. هنا كنبقى ديما في الالوان، اختاريت الفلفله بثلاثه الالوان باش تعطي منظر زوين. غادي نضيفها على شرموله، وغادي نجيبو الحوته اللي سبق ليا وحيت ليها العظم او السلسول، وغادي نشرملها مزيان بهاد العطريه. باش ما ننساش بالنسبه للشرموله اللي حضرت قبل ما نضيف عليها الفلفله حاره، خليت واحد شويه جهد تقريبا 2 معالق باش ندهن به الحوته من بعد ما نعمرها. من بعد ما كنشرمل الحوته كيبقى لينا الاختيار. الا كان عندنا الوقت نقدروا نخليوها تشرب شرموله واحد 20 حتى 30 دقيقه. انا هنا صراحه كنت مزروبه بها، ما بقاليش الوقت. غادي ناخذ العماره اللي سبق ليا وحضرت. انا هنا مازال عندي سخونه، غادي نعمرها في الحوته، وغادي نعمرها مزيان من الجناب وحتى الراس، وكنحاول نوزع الحشوه بشكل متساوي على الحوته. وكنبقى نجرب قبل ما نخيط، كنتاكد من ان الحوته غادي تسد ليا.
ما خصهاش تكون عامره بزاف، نخليو ليها شويه اتساع فين طيب. وكنبقى غاده معاها بشويه بشويه حتى كنحصل على العماره اللي انا بغيتها ولا الشكل ديال الحوته اللي انا بغيت. غادي ندوزها وغادي نخيطها من بعد. بالنسبه للخياطه ممكن تجمعوها بالكوردون، انا هنا كنفضل انني نخيطها بالخيط، كنتحكم فيها اكثر وكتجي مجموعه احسن. بالنسبه للبرا اللي غادي نستعملهم بطبيعه الحال فهي كتكون معقمه من قبل، اما غادي نعقموها بشويه ديال الخل واحد المده ديال 10 دقائق تقريبا. كيف يمكن لينا كذلك نحرقوها. ومن طبيعه الحال البرا اللي كنكونوا كنستعملوا في الطبخ كيكون الاستعمال ديالها خاص. وما نساوش كذلك نسدو الراس. انا غادي ناخذ من الجهه شويه القاصحه، غادي نحاول نعقد من الجهه الفوقانيه ونقلب الحوته وندير واحد الغرزه اخرى باش حتى العماره اللي عمرت في الراس ما تخرجش ليا. من بعد ما خيطت الحوته وجمعتها مزيان غادي ندوز باش ندير فوق منها الشرموله اللي سبق لي وحضرت وما قبل ما نزيد فيها الفلفله، خليت منها شي شويه. ودابا غادي ندهنو من الفوق على الحوته باش تجيني مشربه العطريه مزيان وفي نفس الوقت تجيني محمره. بعد ما شرملت الحوته غادي نخليوها تقريبا واحد 10 دقائق تشرب شويه. بطبيعه الحال اللي عندها الوقت تقدر تخليها اكثر. وغادي ندوز غادي نوجد اللاطه اللي غادي ندير فيها الحوته ديالي. درت فيها الورقه ديال الزبده، الحامض اللي سبق ليا وعصرت استعملته في الشرموله. غادي ناخذ هذيك البقايا وغادي نقطعهم على شكل دوائر باش نديرهم فراش للحوته. منها غادي يعطيني مذاق زوين وفي نفس الوقت غادي نحافظ على الحوته ديالي باش ما تلصقش وتجيني سهله في الهزه من بعد فاش طيب. من بعد ما ساليت التقطع ديال الحامض غادي نزيد عليه شويه ديال ورق سيدنا موسى. من طبيعه الحال هاد الاعشاب المنسمه كتبقى اختياريه، كل وحده وتستعمل
الاعشاب اللي كتبغي واللي موجوده عندها في الدار. انا شخصيا كيعجبوني بزاف الاعشاب المنسمه، كنستعملهم بزاف. غادي ندير عليها الحوته، وغادي نغطيها بالورق ديال الزبده. عاد غادي ندير ورق الالومنيوم. بطبيعه الحال ورق ديال الالومنيوم ما خصوش يكون عنده اتصال مباشر بالاكل. ديما نصبقوا الورق ديال الزبده هو الاول، عاد نغلفوا بالبابي الومنيوم. غادي نغطي عليها مزيان ونديرها في الفران طيب. بالنسبه للفران الكهربائي خصكم تسخنوا على 200 درجه، ومده ديال الطياب تقريبا واحد 45 دقيقه. ما نساوش بان العماره فايت لينا طيبناها. بالنسبه للفران ديال العادي ديال الغاز ممكن نسخنوه مزيان ونشعلوا عليه الفوق والتحت، ونخليوه كذلك بين 30 حتى 45 دقيقه. بالنسبه للبايله غادي نطيبها بطريقه تقليديه. اول حاجه غادي نبدا بها، غادي ناخذ القشور ديال الكروفيت اللي سبق ليا وقشرت. غادي نديرهم في شي كاسرونه. غادي نضيف عليهم كذلك واحد شويه ديال الازير، ورقه ديال سيدنا موسى، وفص واحد ديال الثومه. غادي نضيف واحد قياس 2 كيسان كبار ديال الماء، شويه د الملحه، وشويه ديال البزار اللي كيبقى بطبيعه الحال على حسب الذوق. غادي ندير الكل فوق النار حتى يغلاو ونستعملهم. غادي نبدا ندير شويه ديال الزيت مع الثومه، غادي نشحرهم شي شويه، ماشي ما نخليوهاش تحرق، غير واحد شويه. غادي نضيف الفلفله، غنخليوها تقلى مزيان مع الثومه. غادي نضيف شي شويه ديال الخرقوم غبره اولا الخرقوم البلدي، واحد قبيصه ديال الكمون، شويه ديال التحميره. انا هنا بالنسبه للبايله ما كنكثرش العطيه، عندي تقريبا واحد نص معلقه ديال البصله غبره، الملحه، شويه ديال السكينجبير، غادي نضيف شويه ديال السودانيه. بطبيعه الحال الحار كيبقى على حساب الذوق. غادي نضيف واحد شويه ديال الثومه غبره، غادي نضيف شويه ديال القزبر يابس. غادي نستعمل نفس العطريه اللي سبق ليا واستعملت في العماره ديال الحوته باش كيبقى المذاق متقارب. غادي نبدا نشحر الكل مزيان وانا كنحرك. غادي نضيف لي شامبينيون اللي سبق لي قطعت هاد المره، ما خليتهمش صحاح.
مع داك شويه ديال الكروفيت اللي بقى ليا والكالامار، وغادي نشحر الكل حتى يطيبوا شي شويه ويتقلاو. عاد غادي نضيف عليهم واحد زلافه ديال الروز اللي سبق ليا وسلقت نص سلقه. من بعد ما تشحرت لي العناصر غادي نضيف عليهم داك الزلافه ديال الروز اللي سبق لي وسلقت. غادي نحرك العناصر باش يتخلطوا مزيان. ندخلوا الروز وسط القوام اللي حطينا، الكروفيت والكالامار مع الفلفله ولي شامبينيون. غادي نبقاو نحركوا مزيان. وغادي نضيف عليه من بعد المرق ديال القشور ديال الكروفيت اللي سبق ليا وحضرت. غادي نزيد واحد الوريقه ديال الحبق كتبقى اختياريه من طبيعه الحال، شويه ديال ازير وورقه ديال سيدنا موسى. الريحه طالعه يا سلام. غادي نخليو الكل يشرب ويطيب على خاطرو، وندوزو باش نوجدو لي فون اللي غادي نقدمو فيها هاد البايلا اللي غندير فيها بايلا. غادي نحتاج شويه ديال الزبده دايبه، شويه ديال الورقه ديال البسطيله، واحد الاطار. غادي نحتاج هاد اللاطه اللي كنديرو فيها الكاب كيك. غادي نحتاجها بالمقلوب، غادي نخدم على الظهر ديالها. اول حاجه غادي نبدا بها، غادي ندهن الورقه ديالي بالزبده، وغادي نطويها على 2 وعلى 4. غادي نجيب الاطار او الحجم ديال الدائره اللي بغيت، وغادي نقطع الورقه ديال البسطيله. من بعد ما ساليت التقطاع ديال الورقه اللي عندي ومن طبيعه الحال كندهنهم بالزبده، غادي ندهن ايضا اللاطه اللي غادي نخدم عليها ديال الكاب كيك بالزبده. غادي نبدا نحط الدوائر على اللاطه ديالي. كل دائره غادي نستعمل فيها 3 ديال الورقات اولا 3 ديال الدوائر ديال الورقه. غادي نحطهم بشكل مايل شويه، وغادي ندير 3 مخالفين كيف كتشوفوا معايا في الفيديو. ديما الجهه الرطبه كتكون على برا، والجهه الحرشه كنخليوها من الداخل اولا من التحت. غادي نجيب كاس
وغادي نحاول نثقل به الفون اللي انا درت، ونكمل على هذا الشكل حتى نسالي العدد ديال لي فون اللي انا بغيت. وديما في اللاطه كنستعملوا دائره وكنقزوا دائره. غادي ندهنهم من بعد شويه ديال الزبده وندخلهم الفران يطيبوا على درجه حراره 180 درجه، وكنردوا معاهم البال لانهم دغيا كيتحرقوا. بالنسبه للمرافقه ديال الحوته غادي ندير شويه البروكولي اللي خليته يتسلق. بطبيعه الحال بالنسبه للعطريه غادي ندير غير الملحه والبزار مع ورق سيدنا موسى وشويه ديال الازير وواحد الوريقه ديال الحبق. غادي نضيف عليه ايضا واحد المعلقه ديال الخل باش يبقى لي اللون ديالو مزيان، وغادي نصفيه ونخليه يبرد على خاطره باش نقدموه مع الحوته. غادي ندير نفس الطريقه بالنسبه للوبيا خضراء، غادي نقطعها وغنزيد عليها نفس المكونات باش نسلقها ونصفيها ونخليها حتى نقدمها. بالنسبه للروز او للبايلا، فالروز عندي طاب، غير هو انا حيدت عليه الغطاء باش ينشف، ما خاصش يبقى عندنا الماء في الروز اولا في البايلا باش ما تفزقش لينا لي فون اللي غادي نحطوهم فيهم.
هذا هو الشكل ديال الروز من بعد ما نشف. غادي نطفي عليه ونبداو في التقديم. اول حاجه غادي نبدا بها هادوك لي فون اللي سبق لي حضرت، دهنت الجوانب ديالهم بشويه ديال الجبن اولا الفرماج اللي كيبقى لكم الاختيار، مع شويه ديال البافو، كتقدروا تخليوهم سامبل. غادي نبدا نعمرهم بالروز اولا البايلا اللي حضرت، وغادي نحطهم بالشكل اللي بغيت في الطبق ديالي اللي سبق لي حطيت فيه الحوته مع الخس. غادي نكمل انا التزيين ونتلاقاو باش تشوفوا الشكل النهائي.
هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديال اليوم اللي قدمت لكم فيه حوته في الفران اللي رافقتها بالخضر. ضفت شويه ديال لي طوماط سوريس في الجناب باش نديرو شويه الالوان، و شويه ديال لي كروفيت رويال سبق ليا وصوتيتهم في شويه الملح والبزار مع الحامض. وجدت كذلك واحد لاصوص طوماط اللي صايبتها بطريقه تقليديه، المطيشه مع شويه ديال الاعشاب المنسمه، واحد الحبه ديال الثومه وشويه ديال الزيت البلديه. نقدروا نصبوها من الفوق على الطبق ديالنا. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تخليو لي دي كومونتير وتكليكيو على جيم. كنعطيكم موعد في فيديو مقبل واقتراح جديد. كنشكركم على المتابعة، إلى اللقاء.